ومثل هذا الحال أعني في دخول شهر رمضان أو في خروجه من ابتدأ الصوم في بلد ثم سافر إلى بلد آخر. فمثلا من ابتدأ الصوم مثلا في المنطقة الشرقية مثلا، أو ابتدأ الصوم مثلا في العراق، أو ابتدأ الصوم في البحرين، في الدول التي تكون فطرها في المغرب وغياب الشمس عليها قبل مكة، ثم بعد ذلك سافر إلى مكة، فوصل إلى مكة مثلا الساعة 6 المغرب، فهما في بلده الأصلي في البحرين مثلا قد أفطروا وقد أذن عليهم المغرب، لكنه في مكة لم يؤذن بعد. هنا يجب عليه أن يواصل حتى تغيب عليه الشمس، لقول الله تعالى: ثم أتموا الصيام إلى الليل. وكذلك قمر رمضان، هلال رمضان، من لم يعلم به إلا بعد ابتداء الصيام. بمعنى لو أن إنسانا انتظر طوال الليل أن يعلن أنهم رأوا الهلال فلم يعلنوا ولم يرى الهلال، فنام مبكرا بعد العشاء بيسير، ثم قام وربما صلى الفجر في بيته، وفي الضحى أفطر وخرج، فحدثه الناس بأن اليوم رمضان وأنه قد أعلن بأن رمضان قد دخل، لكنهم ما أعلنوه إلا في وقت متأخر. ففي مثل هذا الحال هل يجب عليه الإمساك وهو قد أكل في أول النهار ولم يعلم بدخول النهار، لم يعلم بدخول الصوم إلا متأخرا؟ نعم، يجب عليه لحرمة الشهر أن يمسك بقية يومه، حتى لو لم يعلم بدخول الشهر إلا في منتصف اليوم، أن يمسك بقية يومه، ثم إذا انتهى رمضان قضى بعد ذلك يوما واحدا بدل هذا اليوم.